Express bon la tôle تاعها فيها voile معوده complet، ما فيهاش l'accident، ما فيهاش رشا، ايه فيها alarme centralisée، بنوات فيها جدد، موتير فيها مليح، ايه فيها موتير هايل ما شاء الله. الصالون تاعها لداخل مازالو شباب، شوفاج تاعها خدام، كل شيء فيها يمشي. هذه كانت تسوى 70، كانت تسوى 70 كي كانوا ال courtiers يدوروا في السوق وال matériel ما كاش ناقص وكذا، كانت تسوى 70. دوكا يتباعت ب 55، وان شاء الله تولي تباع ب 30 كما كانت بكري ان شاء الله. يعطيكم الصحه.